دعيتي على اللي ظلمك وسكتي، ولكن في قلبك كتسول واش الله سمعني، واش غادي ياخد ليا حقي. سمعني مزيان، كاينه علامة وحده الا وقعت ليك عرف راسك باللي دعوتك وصلات للسماء وملف الظالم تفتح عند الله. العلامة هي راحة غريبة كتهبط على قلبك فجأة وبلا سبب، كتحس براسك بردتي، الحريق اللي كان في قلبك طفى، وكتولي متأكد أن حقك غادي يرجع واخا ما عارفش كيفاش. هادي ماشي انت اللي هديتي راسك، هادي طمأنينة من عند الله كيقول ليك تهنى، انا خديت الملف ديالك خليه عليا. من داك النهار غادي تشوف الظالم كيبدا يتخبط، الفلوس كتمشي، الصحة كتضعاف، الضحكة كتولي صفرة. علاش؟ حيت الله قال وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. فسؤالي ليك، عمرك حسيتي بهذا الراحة الغريبة من بعد ما دعيتي؟